عندي 25 سنة وأم الأربع أطفال. قد إيه أنا تعبت نفسيا بسببهم. عندي 2 توأم، كل واحد فيهم عمره 3 سنين، وعندي طفل عمره سنة واحدة، وبنتي الكبيرة عندها 5 سنين. متخيلين كمية المعاناة اللي كنت بمر بيها؟ قد إيه حالتي النفسية اتدمرت؟ قد إيه أهملت في نفسي وفي بيتي وفي جوزي؟ حتى ولادي قصرت في حقهم وظلمتهم عشان جبتهم كلهم ورا بعض، وظلمت نفسي معاهم. من كتر الضغط اللي كان عليا كنت برمي حمولي شوية على بنتي اللي عندها 5 سنين. كنت بضطر اعتمد عليها مع ان عمرها كان بس 5 سنين، وهي كانت مساعداني على كده، وكانت حابة ان هي تتحمل المسؤولية معايا. لدرجة ان انا في يوم طلبت منها انا اسيب لها اخوها الصغير اللي عنده سنة واحدة عشان اخد اطفالي الاتنين واوديهم يتطعموا، وهي رحبت جدا ووافقت. قلت لها خلي بالك منه وخلي بالي من نفسك. ما كانش قدامي حل تاني، كان لازم اسيبها. ما كنتش هعرف اخدهم هما الاربعة معايا. الموضوع كان صعب عليا جدا، واي ام بتسمعني دلوقتي اكيد كانت هتفهمني. جوزي كان على طول مشغول في الشغل، وكان رامي كل المسؤولية عليا. كنت بعمل كل حاجة لوحدي. اخدت ولادي وطعمتهم، ولما رجعت البيت لقيت بنتي فعلا قاعدة تلعب مع اخوها الصغير، وكمان كانت بتأكله. قد ايه كانت حنونة عليا جدا، مساعداني كتير وبتساعدني ان انا ارمي عليها حمولي. وفي يوم كنت سهرانة طول الليل جنب ابني الصغير، كان عنده كحة شديدة جدا وما كانش عارف ينام كويس. كان لازم افضل قاعدة جنبه. في اليوم ده انا فضلت طول الليل صاحية علشان اراقبه لو في سخونية او في اي حاجة. بس لما طلع الصبح كنت خلاص فقدت اعصابي وكنت محتاجة انام جدا. كان كل البيت صحي. وقتها بنتي قالت لي ادخلي نامي وانا هقعد معاهم. وفعلا قعدت هي معاهم، وانا ما صدقت اشوف السرير، ودخلت ونمت فورا. كنت عارفة ان انا بظلمها، بس غصب عني كنت محتاجة ارتاح، ومش قدامي حد غيرها. نمت عشان ارتاح واقدر اكمل بقية اليوم. لما خلفتهم كلهم ورا بعض ظلمت بنتي الكبيرة قوي، وبعد كده ظلمت التوأم، وبعد كده ظلمت ابني اللي عنده سنة. وفي كل ده انا بظلم نفسي معاهم. اهملت نفسي واهملت البيت، حتى ولادي مش عارفة اديهم الرعاية الكاملة. ضغوط البيت كانت بتزيد عليا يوم بعد يوم، مع دوشة الأطفال وهيجان ولعب ورمي اللعب في كل حتة. كل ده كان بيوتر أعصابي جدا. كنت ببقى تعبانة قوي، مش عارفة أطلع غلي في مين بالظبط. ما كانش قدامي حد غير بنتي الكبيرة، هي الوحيدة اللي كانت بتفهمني. وما كنتش بطلب من حد غيرها إن هي تلم اللعب، لأن هي الوحيدة اللي فاهمة أنا بقول إيه. مفيش حد فيهم فهمني مهما زعق ولا أشخط. عشان كده كنت بشخط فيها باستمرار، وكنت بأس عليها غصب عني. كنت هعمل إيه؟ وهي كانت بتاخد على خاطرها جدا مني، لانها كانت دايما بتساعدني، وفي المقابل كنت دايما ببقى متعصبة جدا عليها. دخلت اوضتها وقعدت تعيط. كنت دايما بدخل وراها وبحاول افهمها على الوضع اللي انا فيه، وهي كانت فعلا بصراحة بتفهمني ومتقبلة الوضع اللي انا فيه. سبحان من رزقني بيها، قد ايه كانت فهماني. لحد ما جه اليوم اللي كنت تعبانة فيه جدا ومرهقة، وكان بقالي كذا يوم ما نمتش. وفي اليوم ده انا غفلت جنبهم وانا قاعدة على الكرسي، بس كنت سايبه لهم التلفزيون شغال على كرتون بصوت عالي علشان اطمن ان مفيش حد فيهم هيقوم من جنبي وينتبهوا للكرتون. في اليوم ده بنتي اللي عندها 5 سنين اقترحت على اخواتها الصغيرين ان هم يلعبوا معاها السغمايه، وكلهم فرحوا جدا باللعبه. وكل واحد فيهم راح عشان يستخبى في مكان شكل، وبنتي الكبيره كان مطلوب منها ان هي تدور عليهم كلهم. وفعلا التوأم جريوا عشان يستخبوا. واحد دخل واستخبى في الحمام، والتاني فكر يستخبى فين؟ فكر يستخبى في الغسالة، ودخل فعلا جوه الغسالة وقفل الباب عليه. معرفش يتصرف وقتها، ولا عرف يصرخ ولا ينادي ولا حتى يخبط على الباب، لأن المكان كان ضيق جدا. فضلت بنتي الكبيرة تنادي علشان حد فيهم يقول لها خلاص، بس مفيش حد فيهم رد. قررت ان هي تروح وتدور عليهم، وبعد كده قدرت تلاقي واحد فيهم في الحمام، وكانت فرحانة جدا ومبسوطة ان هي لقيته. وقررت ان هي تروح وتدور على التاني. اللعبة كانت لسه مكملة، وكانت لسه مبسوطة وفرحانة. فضلت تدور في البيت كله، دخلت الأوضة ودخلت المطبخ اللي كان فيه الغسالة، بس ما سمعتش صوته ولا حتى شافته.
قلبت البيت كله عليه. كل ده وهي مبسوطة وعلى وشها لسه فيه ابتسامة. بدأت تقلق، ما كانش ليه أثر في أي ركن من أركان البيت، لدرجة إن هي فكرت إن هي تروح تدور عليه بره باب الشقة، يمكن يكون خرج بره الباب وهي مش واخدة بالها. بنتي بدأت تتوتر وجت وصحتني، قالت لي: يا ماما أنا مش لاقية أخويا الصغير، كنا بنلعب استغماية وفجأة اختفى. وأنا من كتر التعب والإرهاق طبطبت عليها وقلت لها: معلش، دوري كويس وإن شاء الله هتلاقيه. كان في بالي إن هي مجرد لعبة وخلاص. بنتي وقتها سابتني أكمل نوم وجريت فعلا في الشقة زي المجنونة عشان تدور على أخوها. فضلت تدور بس مش لاقياه. بدأت تخاف وتعيط، وفي نفس الوقت كانت خايفة تيجي تصحيني تاني عشان ما تعصبش عليها. فضلت تدور عليه كتير قوي في كل ركن من أركان البيت، بس للأسف في الآخر ما لقيتهوش. واضطرت تاني إن هي تيجي تصحيني، بس المرة دي كانت بتصحيني وهي بتعيط. قالت لي: يا ماما أنا فعلا مش لاقية أخويا، في حاجة غلط، أرجوكي قومي وشوفيه، أنا مش عارفة هو فين. وقتها أنا كنت متعصبة جدا منها وفضلت أشخط فيها. قلت لها: انتوا مش هتسيبوني بقى أنام؟ وقمت عشان أدور عليه وفاكرة إن هي لعبة سخيفة. قعدت أنادي عليه بصوت عالي، لفيت عليه البيت كله بس برضه ما لقيتهوش. فضلت أنادي عليه كتير بس برضه ما كانش بيرد عليا. رحت المطبخ وما خدتش بالي خالص إن هو موجود في الغسالة. دورت عليه في كل مكان وما لقيتهوش، لدرجة إن أنا خلاص بدأت أخاف، بدأت أحس إن في حاجة غلط. ابني فيه إيه؟ ابني موجود فين؟ قررت إن أنا أروح أقعد مع بنتي عشان أسألها إيه اللي حصل بالظبط. ولما سألتها قالت لي: ماما إحنا فعلا مش لاقيينه، والكلام ده من شوية. ما كنتش عارفة أتصرف ولا عارفة أفكر لوحدي، خلاص عقلي وقف. قررت وقتها إن أنا أكلم جوزي في الشغل وأحكي له على اللي حصل، وحكيت له على كل اللي حصل وطلبت منه إن هو يجي بسرعة لأن أنا فعلا مش عارفة ابني فين. كل تفكيري إن هو ممكن يكون خرج بره في الشارع. وقتها ابني الصغير اللي عنده سنة فضل يعيط لأن هو عمل بيبي ووسخ كل هدومه. رحت الحمام عشان أشطف إيديا واديت لبنتي الهدوم المتوسخة عشان تحطها في الغسالة. بس وأنا في الحمام سمعت صوت صريخ بنتي بتصرخ بشكل هستيري. استغربت وشطفت ايديا بسرعة وجريت عشان أشوف هو في إيه. لقيت بنتي بتصرخ وابني مرمي جوه الغسالة وفاقد النطق. كنت هموت من الرعب عليه بجد. أول مرة خاف على أولادي بالشكل ده، يمكن لأول مرة أحس إن ربنا ممكن ياخدهم مني في لحظة. ممكن كنت اتحرمت منه طول حياتي. فضلت أعيط وأصرخ ودعيت ربنا إن هو يكون بخير، وما صدقتش نفسي أول ما لقيته بيفتح عينيه كأن اتردد فيا الروح من جديد. الحمد لله، أخيرا ابني بخير. أول ما فتح عينيه وقال لي: يا ماما، حسيت إن هموم الدنيا كلها انزاحت من على قلبي. الحمد لله، ابني طلع بخير. من هنا ورايح مستحيل أشوف إن ولادي نقمة في حياتي، بالعكس دول أجمل نعمة وجودهم في حياتي. بس أرجوكم بلاش تحاولوا تخلفوهم ورا بعض وتقولوا إن هم عزوة. خلفوا بس سيبوا مسافة بين كل طفل والتاني، لأنكم كده هتظلموا نفسكم وتظلموا أطفالكم معاكم. استنوني بكرة إن شاء الله في قصة جديدة. أشوفكم على خير، مع السلامة.